مساء الخير عليكم، كنتمنى تكونوا بخير في احوال طيبه. الفيديو ديال اليوم غادي نهضر لكم على مجموعه ديال الروايات ديال الكاتبه ديالي المفضله اليف شفق. اللي ما كيعرفهاش، اليف شفق هي روائي كاتبه تركيه، كتكتب باللغتين الانجليزيه والتركيه، وعندها مجموعه ديال الاعمال الروائيه رائعه جدا. اول تعارف لي باليف شفق كان عن طريق روايه قواعد العشق الأربعون، اللي هي روايه جميله جدا. كنظن اغلبيه ديالكم غادي يكونوا قراوها، واللي ما قراوهاش كنصحهم يقراوها لانها روايه جميله ورائعه جدا. روايه قواعد العشق الأربعون هي عباره عن روايه بداخلها روايه اخرى او قصه اخرى، يعني قصه اولى وقصه ثانيه. القصه الاولى كتوقع في الزمن ديالنا الحاضر، بينما القصه الثانيه كتوقع في القرن الرابع عشر ميلادي، بالضبط في خلال الحياة ديال المولى جلال الدين الرومي، والطريقة ديال التعارف ديالو أو الفترة اللي تعرف فيها على الشيخ ديالو شمس التبريزي. اللي ما كيعرفش جلال الدين الرومي وشمس التبريزي هما من رواد الفكر التصوفي في الإسلام. وهذا الفكر التصوفي اللي تعرفت عليه عن طريق هذه الرواية هذه هو فكر جميل جدا. يعني انا هنا ما كندعيش الى التصوف ولا شي حاجه، انا غير كنقول ان الروايه عجبتني لان الافكار اللي فيها جميله جدا. اول ما قريت العنوان ديال قواعد العشق الأربعون كنت باقي عمري ما تصادفت بشي روايه ديال الكاتبه اليف شفق، فاول ما فكرت فيه انها هي روايه عاديه عن قصه حب او يعني بحال هذا الشكل هذا. لكن كنتفاجأ انها روايه اكثر من رائعه، لانها ما كتحكيش بمجرد قصه ما بين رجل وامراه عن قصه عشق وحب عاديه، وانما هي روايه عن الحياه، عن الكون، عن الطبيعه، عن حب الانسان للخالق، لذاته، الطبيعه المحيطه به، الكون ديالو اللي كيعيش فيه، الحب ديالو الانسان الاخر، كل حاجه محيطه به. هي رواية أنا كنصحكم تقراوها لأن كاين الكثير والكثير من المعاني الجميلة اللي ممكن تاخذوها من هاد الرواية هذه. أنا عجبتني لأن فيها كما قلت لكم يعني معاني، و يعني بحال نقولوا يعني خلاصات الحياة وقيم رائعة جدا. وكذلك الأسلوب الرائع ديال الكاتبة إليف شفق. إليف شفق عندها أسلوب جميل جدا، بحيث أنها كتنتقل من قصة إلى أخرى بطريقة سلسة جدا، والوصف ديالها والسرد ديال القصة والحكايات ديالها كيكون رائع جدا. لذلك كنصحكم أنكم تقراو إليف شفق. ثاني رواية قريتها إليف شفق كانت لقيطة اسطنبول. واول حاجه لفتتني في هذه الروايه هي عناوين ديال كل جزء من الروايه، بحيث انها سماتهم بالشكل التالي: قرفه، حمص، سكر، بندق محمص، فانيلا، فستق حلبي، قمح، الى اخره. وهادو هما المكونات ديال واحد الاكله كيحضروها التركيين بمناسبه ديال عاشوراء. يعني الفكره كانت رائعه جدا، لان هاد الروايه هذه كتغوص في الحياه اليوميه العائله تركيه، وفي نفس الوقت عائله ارمينيه. ولو يعني باش نعرفكم اكثر شكون هما الارمين، هما واحد الاقليه اللي عاشوا في تركيا يعني منذ سنوات، يعني منذ قرون، في ظل المملكه، يعني في ظل الحكم العثماني ديال الامبراطوريه العثمانيه. ومن بعد يعني مجموعه ديال المشاكل والخلافات مع الحكومه التركيه وقع لهم الشتات وانتشروا عبر العالم. فمن خلال هذه الروايه اللي كانت اثارت ضجه وكثير من المشاكل الكاتبه اليف شفق، من خلال هذه الروايه الكاتبه كتسلط الضوء على هذه الاقليه اللي هي الارمين، وكذلك على الحياه ديال العائله التركيه، وكيفاش ان العائلتين عندهم روابط مشتركه بيناتهم بلا ما يكونوا عارفين عليها. روايه جميله جدا هي كذلك، وكتدخل في التفاصيل ديال الحياه اليوميه للاتراك والاقليه اللي هما الارمين اللي كانوا مضطهدين، كيفاش كيرجعوا للماضي، كيفاش كيسترجعوا الماضي، كيفاش كيعيشوا الحياه ديالهم، كيفاش ان الحاضر ما كينفصلش على الماضي، وانما دائما ديك العلاقه الوطيده اللي كتبقى. وهذا الشيء اللي كنلاحظوه من خلال
الاحاديث والحوارات اليوميه ديال الناس الكبارين اللي هما الاجداد والاباء، يعني الجيل الاول والجيل الثاني، واللي كيتاثروا بهذا الشيء هما الجيل التالي بطبيعه الحال اللي هما الشباب. ثالث روايه قريتها لإليف شفق كانت روايه بنات حواء الثلاث، وهي روايه حتى هي رائعه جدا. انا كنقول لكم إليف شفق عندها اجمل الروايات اللي ممكن يقراهم اي واحد وكيستفد منهم، لا من ناحيه الاحداث التاريخيه، لا من ناحيه ديال يعني الافكار، لا من ناحيه ديال الاحداث والحبكه والسرد والوصف، يعني بكل معنى الكلمه هي كاتبه متميزه ورائعه جدا في المجال ديالها. بنات حواء الثلاث هي قصة ديال ثلاث بنات كما كيشير له العنوان، ولكن البطلة هي تركية، فتاة تركية كتمشي للندن باش تقرا تما، باش تتابع الدراسة ديالها تما. الامر اللي كيخليها تلاقى بجوج بنات، وحده ايرانية والاخرى مصرية. الفتاة الايرانية كانت يعني عاشت في امريكا، فتخلت يعني تحررت من جميع القيود الدينيه كما نقولوا، اولا ما عندهاش افكار دينيه، ما عندهاش مرجعيه دينيه ولا خلفيه دينيه، يعني متحرره من جميع القيود الدينيه اولا من جميع الارتباطات الدينيه ديالها. بينما الفتاه المصريه هي كتبغي تمثل الجيل ديال الشباب المتدين، وفي نفس الوقت يعني اللي يعني المثقف ولكن المتدين في نفس الوقت، يعني جيل الشباب اللي كيعيش الحاضر، اللي كيواكب التكنولوجيا، اللي كيدرس، اللي كيشارك في أنشطة، ولكن في نفس الوقت كيحافظ على الشعائر الدينية ديالو. ما بين نقولوا حنا عليها ما بين فتاة علمانية لا تؤمن بالديانات، وبين فتاة أخرى متدينة وتنادي بدينها الإسلام وإلى آخره. كانت الفتاة التركية في الوسط، يعني لا هي متدينة ولا هي غير متدينة، يعني إنسانة دائما تعيش في وسط، يعني أفكارها دائما في الوسط، دائما مشوشة. كيف تصف إليف شفق هذا التشوش من الذي يعني اللي كبر معها من الطفوله ديالها، يعني ماشي شي حاجه وليده مثلا في فتره المراهقه او الشباب، او لا، هي فكره اللي او حاله اللي وكبت يعني هذه البطله ديالنا منذ الطفوله الى سن الرشد. فقصه جميله فيها معاني، فيها عبر، فيها كنتعرفوا على افكار جديده، على شخصيات يمكن تكون في حياتنا، على اناس يمكن نكونوا كنتصادفوا معاهم يوميا وكنتعاطوا معاهم، ويمكن ما كنفهموهمش اولا كنعاتبوا عليهم اولا كنشوفوهم بنظره ناقصه. من خلال هذه الروايه نقدروا نغوصوا في الدواخل ديالهم، ونقدروا نعرفوهم اكثر، ونقدروا يمكن تفهموهم او على الاقل نتعرفوا على الافكار ديالهم وما يعني الاشياء اللي كتجول في الخاطر ديالهم. بنات حواء الثلاث روايه جميله، كنتمنى انكم تقراوها وتكتشفوها. رابع روايه قريتها لإليف شفق كانت من اجمل الروايات اللي قريتها، يعني الا جيت نصنف الروايه ديال إليف شفق فاكيد روايه الفتى المتيم والمعلم غادي تكون اجمل روايه قريتها لإليف شفق بدون منازع. يعني جميع رواياتها يعني مزونين وحلوين وكل شيء، ولكن روايه الفتى المتيم والمعلم كانت روايه جميله جدا، يعني لا من ناحيه ديال القصه ولا من ناحيه ديال السرد ولا من ناحيه ديال الاشخاص والشخصيات ديال الروايه، الاحداث، القيم والمعاني اللي كتنقلوا من الكاتبه عن طريق الشخصيات ديالها كانت رائعه جدا. هذه الروايه كتحكي على قصه الحياه ديال المعماري سينان، وهو معماري معروف جدا في تركيا، حيث هو اللي بنى اشهر المعالم الاثريه في تركيا،
منهم مسجد سليمانية، مسجد سلطان سليمان، هو اللي أعد يعني الترميم وأعد إصلاح الكاتدرائية ديال آيا صوفيا وحولها من كاتدرائية مسجد. هو اللي بنى العديد من القبب والمعالم والآثار ديال اللي كنعرفوهم دابا في تركيا. هو إنسان حكيم جدا، إنسان متقن لعمله، وإنسان يعني ذو صدر رحب وذو قلب كبير وقلب أبيض. يعني طوال الرواية كنكتشفوا في العديد من المواقف الحكمة ديالو والصبر ديالو والهدوء ديالو الرزانة ديالو. هاد المعماري سنان يعني نقولوا عاش مع عاش مده طويله، يعني تقريبا كنظن باش ما نغلطش تقريبا 90 سنه، وعاصر مجموعه من السلاطين، من السلطان سليم الاول، السلطان سليمان القانوني، السلطان سليم الثاني، وكنظن حتى السلطان مراد ابن السلطان سليم الثاني. هاد القصة تستحق القراءة لأنها كتحكي على واحد الزمن اللي هو جميل جدا في تركيا، وكاملين الناس كيعرفوه، وكاملين الناس مبهورين بديك العصر اللي كانت الإمبراطورية العثمانية في الأوج ديالها. كتحكي على الأسرار اللي كانت أو الخفايا ديال كيفاش كانت كتبنى هاد المعالم التاريخيه، شنو القصه وراء البناء ديالها، بعض القصص وراء السبب اللي تبنت به هاد، يعني من اجله تبنت هاد المآثر او هاد المساجد او هاد القباب هادو. كتحدث كذلك على مجموعه من الاسرار والحكايات اللي كانوا كيوقعوا في الحرم لك ما بين السلاطين، ما بين السلاطين والابناء ديالهم. يعني قصة رائعة جدا. أنا بالنسبة لي الإنسان خصو ما يفوتش عليه هاد المتعة هذه، أنه يقرأ بحال هاد القصة هذه، لأنها كتخليك تاخد مجموعة من العبار، مجموعة تفكر يعني في مجموعة ديال الأشياء اللي كنشوفوها دابا، يعني يعني آثار، يعني مسجد أو مثلا قبة أو مثلا يعني اثار، واحد الاثار اللي كيكون كتشوف ماتر قدامك ولكن هو عنده حكايات وسنوات وهو قابع تما وشهد على ازمنه وعلى سلاطين وعلى ناس وعلى عصور. يعني كيكون شي حاجه جميله جدا. يعني حتى مثلا ملي كتقرا هاد الروايه وكتح لك الفرصه انك تمشي تشوف داك المآثر التاريخيه، كتحس براسك انك كتعرف ديك المكان اكثر، انه قريب ليك اكثر، انا كتقول ان ديك القصص اللي قريتهم وقعوا في هذه البلاصه هذه وانا كنعرفها مزيان وكنعرفها اكثر. روايه رائعه جدا وكنصحكم انكم تقراوها. كيف ما قلت لكم، رواية الفتى المتيم والمعلم أو معماري السلطان هي رواية رائعة جدا وكتستحق القراءة، لأن كتحقق ديك المتعة ديال السفر عبر الزمن. يعني الزمن اللي ما عشناش حنا أو العصر اللي ما عشناش فيه حنا، كنقدروا نحققوا هذه المتعة أننا نعيشوا فيه من خلال هاد القصص وهاد الروايات وهاد الشخصيات هادو اللي كنعيشوا معهم. انا بكل صراحه ملي ساليت القراءه ديال هاد الروايه بكيت، يعني حسيت انا هاد المجموعه ديال الشخوص اللي عشت معاهم بحال اللي عشت ديك الازمنه كاملين او ديك السنوات كاملين اللي عاشها المعماري سنان. على فكره القصه ما كتحكاش على لسان ديال المعماري سنان، وانما كتحكى على لسان واحد الطفل اللي جا مع هديه للسلطان. باش ما نحرقش عليكم الروايه ما غاديش نقول لكم اكثر من هكذا، ولكن روايه رائعه جدا وكتستحق انكم تقراوها، وكتستحق انكم تحسوا بديك المتعه ديال السفر عبر الزمن وعبر العصور وعبر الدول والقارات. اخر روايه من الروايات اللي قريتهم من الكاتبه إليف شفق، اللي هي كانت رواية شرف، اللي هي رواية على جزئين، كان الجزء الأول والجزء الثاني. في هاد الرواية هذه كتحكي إليف شفق القصة ديال عائلة كردية اللي كما كنعرفوا الأكراد هما مجموعة، يعني مجموعة ديال الناس أو عرق ديال الناس
اللي عندهم اللغه ديالهم، عندهم العادات والتقاليد ديالهم، وكيعيشوا في منطقه الحدوديه ما بين تركيا والاردن وسوريا والعراق. كيعيشوا هاد الناس تما، وعندهم مجموعه ديال الصراعات كما كنعرفوا مع الحكومه التركيه ومع مجموعه ديال الدول اللي جاو مع الحدود معاهم، اللي هما دائما كانوا كيطالبوا بالاستقلال ديالهم. على كل، ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. نرجع للموضوع ديالنا اللي هو روايه اللي كتناول فيه مره اخرى الجميله اليف شفق قصه ديال الاقليه من خلال قصه ديال التوأم. توأم ديال واحد العائله كرديه اللي كيعيشوا في واحد البيئه ديال الباديه في جبال، يعني منسيين جدا كما كنقولوا، كيتكلموا اللغه التركيه وفي نفس الوقت لغتهم الام اللي هي اللغه الكرديه. كيكبروا هاد التوأم وكينفصل، يعني كتنفصل الاقدار ديالهم، بحيث ان وحده فيهم كتبقى في المكان ديال مسقط الراس ديالها او فين تولدات، بينما التوأم الثاني كتمشي مع الزوج ديالها باش تعيش في تركيا، يعني في اسطنبول. من ثم كتنتقل للعيش خارج البلد، بالضبط في المانيا. القصه دائما كما عودتنا اليف شفق كتنتقل من القصه ديال التوأم الاولى للقصه ديال التوأم الثانيه، كترجع لقصه التوأم الاولى القصه ديال التوأم الثانيه، كتنتقل بكل سلاسه، يعني بحال شي لاعب ديال السيرك من قصه لقصه. كتخلينا نشوفوا كيفاش التاثير ديال العادات والتقاليد ديال الاعراف، القضايا ديال الشرف كيف كتاثر على الحياه ديال الاسر، كيفاش كتخليهم يعانيوا يعني كنعانيو من اجل فقط الحفاظ على مجموعه ديال العادات والتقاليد اللي هي يمكن تكون متجاوزه، اللي هي يمكن تكون ما عندها حتى شي اهميه وما كتخلقناش السعاده. مجموعه ديال الافكار الجميله اللي كتناقشها اليف شفق من خلال هاد الروايه هذه، وبالخصوص كتركز على قضيه ديال الشرف وديال العادات والتقاليد والاعراف. كنصحكم بهذه الروايه، هي مجموعه ديال الافكار ومجموعه ديال الاحداث كتصورنا كيفاش الاطفال اللي كيخلقوا اللي كيكونوا والديهم من بيئه محافظه منغلقه اللي كتحافظ على العادات والتقاليد والشرف والى اخره، وكيتولدوا رغم انهم كيتولدوا في بيئه يعني متفتحه، بيئه اوروبيه او لا بيئه يعني سواء كانت اوروبيه او لا غربيه، يعني متفتحه وكل شيء عندهم جائز وكل شيء عندهم يعني ماشي مشكل، كيفاش كيبقاو يعني بحال نقولوا كيعيشوا ما بين صراع داخلي في الشخصيات ديالهم، ما بين البيئه اللي هما خالقين فيها وما بين ما اكتسبوه من العائلات ديالهم، الوالدين ديالهم، من افكار، من تربيه، من العادات والتقاليد اللي اكتسبوه من العائله والمحيطين بهم من الناس اللي كينتميوا للبلد ديالهم الام او للبيئه ديالهم الام. رواية جميلة جدا ورائعة، وكنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وانكم تقراوها، لانها مليئة بالعبر وبالحكايات وبالافكار الجميلة جدا. بهذا كنكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى انه يعجبكم وانه يكون عند حسن الظن ديالكم. الى عندكم انتقادات، اقتراحات، افكار، ممكن تخليوها لي في لي كومونتير. كنتمنى انكم تابوناو عندي، يعني تشتركوا عندي في القناه ديالي، والى بغيتو يوصلكم الجديد تكليكيو على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديال لي فيديو اللي غادي نكون كنزل، واللي غادي يكون على الكتب والروايات والقصص اللي كنقراهم. شكرا بزاف والى اللقاء في فرصه مقبله ان شاء الله. شكرا.